10 دقائق لفته ما غنسافرش. هاد النهار كان نهار عادي في الراديو، من سال بهاء وتم راجع للرباط مع 6 قرر يسافر معاش مع الوحده و25 من كاس. دخلت للدار وبديت نجمع حوايجي في واحد لافاليز جديده عجباني، هي زوينه ولكن راه بلا حوايج كتلقاها ثقيل. ماشي هذا هو المشكل هو ان الوقت ما كفانيش. لقيت راسي غير نوصل لكازا مع 12:21 وباش انك تدفع الباكاج غادي تسالي مع 12:25. يعني اولا غير نسى ان لافاليز غتمشي معايا حيت ما يمكنش نديرها في 4 ديال الدقائق. ولكن فكرت شويه على حسب التجربه والخبره اللي عندي مع هادشي ديال الطيارات واعتقدت راسي في الدقيقه الاخيره غادي نطلع بلا باكاج غير بالكارطاب وفهمني. قلت يقدروا يسروا معايا يعطيوني التيكي ونطلع للطياره. غير هو الطياره تقدر تطلع معاك غير 8 كيلو. داكشي علاش خديت داكشي المهم ودرتو في الكارطابل، وبطبيعه الحال سمحت في لافاليز وحاولت نعبر غير الكارطابل اللي غادي يطلع معايا بالحساب ديالي يكون فيها واحد 8 كيلو، حيت عندي 3 د لي باكاج. حيد ليا لافاليز وها هما بقاو ليا 2 اللي نقدر نطلعهم معايا. خليت لافاليز وجيت كنجري فريمون وصلت كانت باقا شي 3 دقائق ويسد شيكين. غامر او غادر هي اللي بقات لي دابا. راه الثمن ديال الطياره اللي غيخصني نعاود نشد غلا من الثمن ديال لي فاليز بدوك الحوايج اللي خليت. والله ما يمكن. اقل وقت كندير اقل وقت. اهم حاجه انه في الاخر وصلت في الوقت. ما قلتش لكم فين حنا غاديين، خليكم نتوما تجاوبوا في لي كومونتير وتا الفيديو الجاي ونوريكم.